عليك على هذا السؤال. يعني قبل ما يتقال، راه déjà حنايا تقريبا سالينا التصوير ديال ستارلايت، ونفس اللي حسيتي به دار. واحد الصوت كان حسينا به تظلم وما قدرش نخليه ينزل sur scène، وصرحت، غتعرفوه من بعد، ما بغيتش نحرق المراحل، انني غندير معاه فعلا ديو، واحد من المواهب اللي ما نجحوش كاع، اللي ما تاهلوش حتى لل finale. وعجبني انا وشفت انه يكون معايا، هو عنصر نسوي، غتكون معايا في ديو، نخليه مفاجاه. هذا السؤال الثاني. السؤال الاول، حتى في الالبوم ديال 2019 اللي هو بلا عنوان، حتى هو ما كنتش كنتوقع ينجح كما ما كنتوقعش دابا ينجح. الا يعني الا بقى عندي الاحساس ديال على انني غنجح، فغادي نحبس، لان قمة الثقة وداك الشيء ما يمكنش تكون في الفنان. دائما خصو يكون عنده le stress على ان الجمهور واش يتقبل ولا لا. ولكن اللي عليا كنديرو، انتاج من مجهودي الخاص، من حفلاتي كنجمع واحد ال budget باش نقدر دائما نمتع les fans ديالي. فانا كنتوقع ان حاتم دائما كيدير واحد la qualité، mais النجاح كيبقى ديال سيدي ربي. كنتمنى الحظ والتوفيق ومن عند سيدي ربي ان شاء الله، وينال اعجاب الناس ان شاء الله. لا لا، هاد الجملة ما عقلتش واش قلتها، يمكن تكون وشاف واحد صح. يمكن. لا، كنهضر على الاغنية ديال بلا عنوان، حيت كنت واثق فيها، الاغنية ماشي الالبوم. ف بالعكس، نقدر نعتزل بلا ما نتحدى راسي، زعما الا ما نجحتش ولا كذا. فانا متاكد ان الالبوم انا ضربت عليه تماره، وفيه مواضيع عميقة و يعني تستاهل ان الناس يسمعوها. mais النجاح ولا الفشل هذاك كيبقى توفيق يعني من سيدي ربي، voilà. العروض ديال التمثيل كاينه، السيناريوهات المزيانه والانتاج ماشي دائما كيتلاقاو. يعني الا كان عروض ديال التمثيل هي كاينه، ولكن كاينين ثلاثة الحوايج اللي كيخليوني نغيب شوية على التمثيل. هو المسلسلات كياخذوا 3 شهور ديال ال tournage، وديك 3 شهور ديال ال tournage صعيبة انني نت engager فيها، وكاين حفلات كثيرة وسفر، ما كنقدرش نت engager ونعطي الكلمة ونجي في ال tournage نقول لهم انا ما غنجيش، فهذه كارثة بالنسبة لهم. فهذا العائق الاول. العائق الثاني هو انني كنفكر دابا نقدر ندير فيلم ماشي مسلسل. مسلسل صعيب، 30 حلقة وغادي تكون فيها واحد 3 mois de tournage، شبه مستحيل. بالنسبة للافلام انا مستعد جدا لاي عرض يكون كيشبه ليا او فيه مغامرة ديال شي rôle ما عمري درتو. فانا رهن الاشارة ديال المخرجين، تبارك الله ولاو عندنا انتاجات ضخمه، ولاو عندنا qualité d'image، ولاو السيناريوهات جريئة وزوينه. فانا مستعد لاي عرض يكون يعني في داكشي اللي كنفكر فيه.